وحق ربي المعبود، ما كنت كنعرف بأن المغرب كان في قديم الزمان سميتو مراكش. أنا كنت كنتساءل مع راسي مرارا وتكرارا، كنت كنعمل هذا السؤال. والمغرب كان هو تونس، الجزائر والمغرب، وعلاش المغرب في هاد القباحة هذه كاملة وهاد العنصرية هذه كاملة؟ خذا الاسم المغرب ليلو، كنت كنتساءل مع راسي كنقول هو شبر اسم المغرب.